ما يتقبلش لا من طرف مكتب ولا من طرف الجمهور ولا حتى من طرف ذاك المدرب اللي جا. اذا انا كنظن انتصار بعد الاول اللي كان صعيب على الزمامره، اللي ما كان سهل، ومباراة اخرى اللي شبيهه يعني الطريقة ديال، ما نقولش اللاعبين، ولكن هذوك العقلية ديال هاد اللاعبين اللي لعبتي معاهم، لا ديال الزمامره ولا ديال السوالم، راه فيها واحد شوية ديال التشابه. كاين شبه. لاعبين اللي كيبغيو يديروا التحدي ويقدموا مباريات في المستوى. d'ailleurs شباب الرياضي السالمي راه ما كانش يعني منزل يديه، وفريق اللي هو سال فريق الرجاء مفروض عليه انه هو اللي كان غادي يدير الضغط، هو اللي مشى كيبحث باش يسجل، ثم الهداف اللي خرج جديد اللي هو رحيمي. رحيمي. لانه صراحة اربعة الاهداف دابا في خلال اربع مباريات ما سهلاش. حتى الطريقة باش كيسجل الاهداف راه ما سهلاش، لان تضرب لي هذاك اش كنقولوا، تعطيني واحد le centre ولا تمريره من بهذيك الطريقة ونجي انا كلاعب وندير ديك الخرجه ديالي ندخل فيها رجليا، هذه عاوتاني كتحسب le joueur، راه ماشي سهله. انت راك درتي تمريره، ولكن التمريره ديالك راه فيها 50% تقريبا، ولكن ال 50% ديالي ديال انا l'attaquant. هي ديال attaquant، هي اللي عاونتني، لان مشيت وكنت سباق وخشيت الرجل ديالي وسجلت هدف اللي كان مزيان، عطى حرر اللاعبين ديال فريق الرجاء. deuxième mi-temps يمكن شي حاجة اللي هي طبيعيه، انت باغي بحال تحافظ على الهدف وتخلي شوية l'espace. كاين واحد حاجة اخرى. كاين واحد الكره اللي جبد الحارس ديال فريق الرجاء اللي يحسب لي انه هذه قلتي بغيتي تحافظ. بعض المرات كيكون ذاك التراجع واش مضطر ولا انت صافي physiquement راه كيبان. شوف، اي مدرب كيجي كيقلب على ال physique. انا كنظن اللي هو مطور كيمشي بطريقة شوية تدريجيه. تدريجيه. بين يدينا الان، خليناها في المباراة ديال الرجاء. الرجاء وشباب السوالم. يمكن خليتها في الوقيته ديك في الشوط الثاني، كان ضروري ولا شي حاجة اللي هي دائما كنتعودنا عليها، فريق اللي كيكون منتصر وكانه يعني كنقولوا حنا كيبغي يحافظ على النتيجة وكياخذ المباراة بواحد الشكل فيه شوية ديال التريث، والفريق الاخر اللي هو تيبادر. جات يمكن المبادرة كانت من طرف شباب الرياضي السالمي مع حملات كنظن ديال فريق الرجاء اللي عطات ضربه جزاء في اخر لحظات من المباراة اللي قدر فيها النفاتي يسجل فيها الهدف الثاني. وهذاك الهدف الثاني غيكون بالنسبة لي انا جا في واحد الوقت باش يزيل الضغط على اللاعبين ديال فريق الرجاء. انتصار ب2-0، ستة ديال النقيطات في جوج ديال الماتشات، ما يمكن لهم الا يزيدوا يعطيو واحد شوية ديال الدعم للاعبين. كنت كتعرف دابا انت فريق الرجاء ما كيف، على حسب التصريح، اللاعبين اللي عندك خصك تجيري بهم دابا، انت ما عندك لا recrutement لا والو، هادشي اللي كاين. داكشي اللي عندك راه ماشي غتجري به، داكشي اللي عندك راه هو اللي كاين، الامر الواقع. كما قال هو سميتو. شباب السوالم في كلمه. شباب الرياضي السالمي شوف est égal à lui-même، ما باقي ما خرجش من ذاك النفق ديالو اللي ما تبدلش. واش فعلا هو الفريق اللي و à chaque fois كيف قال الحيمر راه كيضيع فرص، كيخلق وكيضيع وكي شوف، هذا راي ديال رضوان، يمكن تشجيعات منه للاعبين، ولكن شباب الرياضي السالمي انا كنضرب رضوان الحيمر عارفوا بانه n'est plus ذاك الفريق اللي صراحة ونيتو معاه هو دار مباريات احسن بكثير من هادشي. ولكن يمكن انا نقولها واش الظروف ولا اللاعبين واش باقيين عندك؟ لا اظن، لا اظن. حيت دار واحد التصريح غريب الحيمر، قال لك قلت للعابه الرئيسي لك انا اللي منحوس نمشي في حالي، هما قالوا لي ماشي ديال النحسه باردوان، هي مسالة توفيق امام المرمى، مسالة خدمه، مسالة زيد حتى شوية حظ عاوتاني وتضييع فرص. كانت هذه المباراة ديال فوز الرجاء على فريق شباب السوالم 2-0. الرجاء بهذا الفوز كيتزحزح شويه، كيمشي للمركز السابع ب 31 نقطه، وفوق منه كاين فريق المغرب الفاسي. نهار الحد. victoire.